في كثير ناس عم يشوهوا مهنة البرامج الفنية اذا بدك. فيش برامج فنية بقى. هيدي دور الضحية انا بعمري ما لعبته. شو بتلعبي؟ اليوم رصيدك فيه صفر، المصاري وين؟ تجوزت من المنتج جمال سنان وعملك نجمه بالقوة. ما حدا بيعمل حدا بالقوة. قديك بتخجل بمرحلة من المراحل انك تركت المدرسة؟ بتخجل تشتغل عند ابوك؟ لما احط شيء عن العراق بيزعلوا المغاربة، لما احط شيء عن المغاربة بيزعلوا العراقيين.